صباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين يا اختي، وصباح البرد، صباح الثلج، صباح كل ما هي حاجة زوينة في الحياة. كيف دايرين؟ كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين ناشطين ماشطين، اموركم مزيان؟ ايوا يا اختي راني يلاه ديت بنتي للمدرسة. اختي البرد ما نعاودش لكم، الثلج كيطيح. ايوا اش نعاود لكم؟ الجو زين صراحة، جو غزال فن، واخا البرد ولكن جو زوين صراحة. so تليجه كطيح دابا، كطيح بواحد شوية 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 وصافي. شوفوا هاد البحيرة كيفاش ولات، تبارك الله ما شاء الله، عرفتو جمدات. سيري فوق منها، سيري فوق منها دابا والو. شفتي كي ولات هادي؟ راه بحيرة هادي كيجي لها البط وكيجي لها هكا. ملي كتكون في وقت الربيع كيكون فيها دوك البطات هي وليداتها تيجيو لهنا. ولا كيف الصراحة ديال الضفادع، وديال الضفادع تيكونوا فيها الضفادع بزاف. هي بلاصة ديال الضفادع راه كاين لافيت ديالها، غير حيدوها. ها نتوما جو زوين صراحة، واخا البرد هو ماشي داك البرد، والصراحة ملي كيكون طايح الثلج شوية الجو تيدفى، شوية تيدفى. دابا كيطيح واحد شوية شوية وصافي، ماشي بزاف. ايوا اختي هانتوما الاجواء كي دايرة، بياض الثلج. وهذا دابا اختي غنمشي للدار، خليت بنتي ناعسه صراحة. المدرسة الصراحة غير حدايا، غير 2 دقائق، ها دقيقة كنمشي ودقيقة كنرجع، غير حدايا صافي. انا غادي نمشي للدار دابا ونجمع الدار معاكم وهذا، ونشارك معكم ان شاء الله الروتين ديال نهار اليوم. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، ها نتوما بقاو معايا حتى نوصل للدار ان شاء الله، ونبارطاجي معكم داكشي اللي غادي ندير في النهار وصافي. هادشي اللي كاين. شفتوا الدنيا كيفاش دايرة، غزاله ما شاء الله. كيك واخا الثلج ممكن يعجبني الحال، كيشوف نشوف البيوضه كيعجبني الحال صراحة. ايوا هادشي اللي كاين الحمد لله، تبارك الله. هاد العام حتى المغرب تبارك الله فيه الثلج. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هانتوما معايا، نرجع لكم من بعد. ايوا اختي دابا جيت ناري البنات، واش حتى نتوما عقولوا ليا كتصبح عندكم الدار بحال شي قنبوله بحال ما هكا والله. المهم غادي نبدا ان شاء الله. شوف السروال ملاوح، المهم التريكون ملاوح، هذيك المشطه وداكشي اللي كتمشط لبنتي وداكشي. المهم غادي نجمع هادشي هذا وانا معاكم وهانتوما معايا، المهم بقاو معايا في الفيديو ان شاء الله. ايوا صافي اختي، انا دخلنا اختي دخلنا اختي الجهاد كيف ما تيقولوا، الجهاد والله الا يا اختي الجهاد. ضحكوا عليا اختي وديك الطاقية، اختي ما عندي ما ندير، كتعجبني بصراحة في هذا البرد تنديرها هكا من اما نبغي نصور وصافي، راكم عارفين في الدار ما اكيد انني ما كندير لا فورانه لا والو. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم هنا جيت نجمع لها كبيته، ديما يا اختي كتحل لي هاد اللعيبة هادي ديال الفراش ديالها، ديما كتحلها، ديما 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 كتحلها، وخاصني عاوتاني نعاود نرجع نسدها هكا بالسلسلة. ايوا واش غادي نديرو؟ الوليدات هما هادو، ما عندنا ما نديرو. صافي راه كنت ديتها في الصباح صراحة. نتوما بنات واش وليداتكم في حالي؟ انا بصراحة الولاد شي، المهم ولادي شوية صراحة الدراري كبروا، ولكن البنت عندي كسوله كسوله كسوله، ما كتبغيش تنوض ليا كاع في الصباح والو نهائيا، ما كتبغي تنوض، ما كتبغيش تمشي تقرا، كتقول لك خليني غير في الدار، خليني نجلس غير معاكم مع بيسان. كتقول لي علاش نتوما جالسين في الدار وانا نمشي نقرا؟ واش نقول لكم، لا اله الا الله وصافي. والله الا كنبقى كنجاهد معاها في الصراحة في الصباح بزاف، والله ما عرفت شنو ندير معاها. عرفتو كندير لها واحد الخاطر، واحد الخاطر ما تصوروش دي شحال ديال الخاطر كندير ليها، وانا من الداخل ديالي كنتفقص وكنديرها الخاطر، حيت ما عندي ما ندير، محطوطة قد كما تيقولوا محطوطة قدام امر الواقع، ما عندي ما ندير، خصني ضروري. وفهمتوا راك عارفه ضروري obligé القراية انا اجباري، ميمكنش انها تغيب ولا هادي بدون سبب ولا هذا. وصافي هادشي اللي كاين. وكندير معايا اختي داك الخاطر فوق الخاطر كيف ما تيقولوا. تنتمنى وليداتكم في حالي. ومع هاد البرد كتقول لك علاش الثلج ما بغاش يمشي خلاص ماما، واش ديما يبقى الثلج؟ انا فيا البرد ما نخرجش لبرا. تنقول لها الدار سخونة ما كيجيك لا برد لا والو، راه غير جوج خطوات عندنا البنات، راه كيف ما قلت لكم غير دقيقة والله ما بين الدار والمدرسة، يعني ماشي بعيدة بزاف. كتقول لا ما نخرجش فيا البرد، علاش الثلج ما يمشيش في حاله، مازال كاين. صافي يطلع لها في راسها هاد الثلج وهادشي هذا. انا صافي اختي شرينا لي اختي التوني ديال المغرب، شفنا بصراحة ثلاثة، واحد لولدي وواحد ليها هي وواحد لسيف الدين حتى هو الكبير. شريهم هكا باباهم ثلاثة ديال التونات، كومونداهم هكا وقيلا ما عرفتش واش من Temu ولا من AliExpress، ما عرفتش منين. المهم شريناهم صراحة ثلاثة. ايوا صافي هنا قلت نحيد ليا هاد الروينه صراحة. عرفتوا البنات راه كل نهار كنجمع، وهاد ال bagage ديال هاد اللعاب ولا كيصدعني في راسي والله. ما كنحبش انا هاد اللعاب والله ما كنحملهم، انا ما كرهتش هادوك النونوسات وداكشي كامل نرميه، ولكن راكم عارفين الدراري الصغار يعني تيبغيو يلعبوا، انا ما عنديش معاهم صراحة، حتى ما عنديش معاهم سبحان الله العظيم. وصافي هادشي ديال اللعاب ونونوسات بزاف وهادشي هذا ما عنديش معاه بزاف. ايوا صافي هنا جيت الماريو ديالها هكا باش نخشي لها دوك الحويجات اللي كنت طويت لها، كانوا هكا الحوايج كنت هذيك الناموسيه مع خاوية عافي ما جينا هكا كنحطو فيها، يعني ما كنرجعوش كاع الماريو. ايوا صافي راه قلت هكا اليوم نرجعهم هكا الماريو، ما نخليهمش هكاك معرمين في هذيك الناموسيه ديال الميزان. مسكينه ديك الناموسيه حاقرين علينا، عمرناها غير باللعاب وبالحوايج، فيما كانت الشرويطه كتجيك تما. ايوا هادشي اللي كاين، اش غادي نديرو، الصبر وصافي هادشي اللي كاين الحمد لله. انا اختي خصني نوريكم الشراب يا اختي ديال التسنيم البلغه يا اختي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم حيدت داكشي اللي خاصو يتحيد. المهم الحوايج بصراحة كيرونو بصراحة، باغا واحد النهار ولا يومين، كل نهار باغا ندير، كل نهار ندير بيت نتري داك الحوايج اللي ما عندنا ما نديرو بهم كلهم، نحيدهم يعني نحيدهم وصافي. هادشي اللي كاين نرميهم، ولا اللي باقي زوين نعطيه هكا لشي حد، يعني راه تيكون هكا يعني شي وحدين هكا محتاجين، حيت مازال كاين حويجات ديال بيسان بنتي مازال ما لبستش فيهم، ما كانت تلاقيت راكم عارفين الوليدات هكا دغيا تيكبروا، ولا ما لبستش فيهم كاع، كاين اللي ما لابساهمش ما وصلهمش كاع في اللبس وصافي كبروا، يعني كبرت عليهم، يعني راكم عارفين شهرين 3 شهور، نتوما عارفين تبارك الله الوليدات دغيا في ديك الشهور الاول 3 شهور الاول دغيا تيكبروا صراحة. انا بصراحة عاد باغا نشري حوايجها كلهم مابقاوش يجيو لقدها. هاد الماريو الصراحة مدير لي فيها حوايجها هي ديال البيسان. انا عندي واحد هاد ليزار الفاسي كنت مخبيه، كنت مفرشاه عليه وحيدته، وقلت صافي اجي انت لهنا راه نفرشك ونخلي هاد الناموسيه هكا خاوية هكا، تبغي تنعس اولا شي حاجة ونحطها هكا حدا اختها هكا في البيت. كنخويه الصراحة، كنخوي الناموسيه ولكن كيوليو يعمروها ليا هاد السرير هذا ديال البيسان. ايوا ما عندنا ما نديرو هادشي اللي كاين. وغادي نفرش على اختي في هاد الليزر اختي اللي فاسي اختي، راه فين ما مشينا اختي محافظين على التقاليد ديالنا، ما مفكينش فين ما مشينا اختي محافظين على التقاليد، المخيطه والليزار كلشي كاين. ايوا هادشي اللي كاين. وكانت هادو كانت صيفطات لي لوستي الله يعطيها الخير باش كنت ولدت بنتي، صيفطوا لي هكا حويجات وصيفطت لي هي هاد الليزار ديال الفاسي. ايوا اختي خليته هكايا، انا فرشته هنايا الصراحة كنشوف كي جا زوين في الصراحة، جا غزال. صافي غادي نخليها هكا خاوية اختي، واخا نقولها دوزها واحد اليومين على عمرها انا نلقاها عامرة باللعاب. وصافي هاد اللعاب اللي هنا شي غنحطو لتحت في الارض وشي غادي نحطو فوق الناموسيه. ايوا هي غادا هادشي اللي كاين. ايوا اختي نتوما كاين شي برد كاين شي ثلج تبارك الله ما شاء الله. المغرب يا اختي عامر برودات وعامر ثلوجات وشتاوات وكلشي تبارك الله. هاد العام تقريبا العالم كله ماشي غير المغرب ولا هنايا ولا يعني تقريبا اوروبا كلشي اسيا تبارك الله كاين هاد العام البرد وكاين الثلج في العالم كامل. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم هادوك الصبيطات كيف ما كتشوفوا حاطاهم فوق الناموسيه، دوك راه مازال جداد يلاه جاوني في الصراحة cadeau غير البارح، جابتهم لي هكا واحد السيدة الله يجازيها بخير، جابتهم لي تفكراتني. ايوا تنقول لها شكرا ليها بزاف بزاف اللي خطيها. ايوا صافي وحطيتهم، كنت حطيتهم غير فوق هذيك الناموسيه كيف ما قلت لكم ما جداد راكم عارفين يعني عمرهم ما تلبسوا، يعني ما ماشي مشكل. حطيتهم تما قلت نحطهم تما حتى غادي ندخلهم دابا، غادي نديرهم بصراحة غير تما تحت الناموسيه هذه اللي ما كينعس فيها حتى حد. هذيك الناموسيه تنخليوها لل réserve وصافي. شي واحد هكا فيه النعاس ولا تسطع ولا شي حاجة راه كيجي هكا ينعس. بصراحة ما كينعس فيها حد، الدراري عندهم بيتهم، تسنيم من بيتها يعني بوحدها، بيسان كتنعس معايا، عندها ناموسيه تحت في البيت ديالي. ايوا هادشي اللي كاين وصافي. المهم ضروري هنا خاص كل واحد وبيتو، راكم عارفين. ايوا هادشي اللي كاين. هنايا مشتو معايا حيت هذوك الزريبيات الصغيورين. بصراحة باغا نشري لها هكا شي زربيه تكون كبيرة يعني فيها. المهم باغا الصراحة باغا ندير بزاف د الحوايج ومفرانيه الصراحة. تتقولي ما نعرف واش تبقاي هنا في هاد الدار ما تبقايش، واش تبقاي في هاد الدار ولا ترحلي. ما كنبغيش بصراحة نكثر عليه بزاف ديال ال bagage. انا ها هادشي هذا وراه انا مكثر عليه بزاف. صافي هنايا الماريو ديالها وهذا الماريو ديال بيسان صافي. وهذا هو البيت ديالهم من بعد ما جمعتو لهم كيف ما شفتوا. هذه راه هذيك بيسان، هذه ديالها وهذه. واختي راه البيت ديال الدراري كله تيكون هكا عامر فيه بزاف د اللعاب وال bagage. هنا صافي فرشت لها هذا. بصراحة هنا داك العامر غير باللعاب. مع دابا انا عندي زوج ديال هاد الناموسيات هادو، عندي فيهم جوج، عندي وحده اخرى في البيض ماشي بحال المهم بحال هاد الشكل تقريبا، ولكن في البيض وكبيره على هادي صراحة. وعندي هادي مخليه في بيت مع بيسان مع تسنيم وصافي. هادشي اللي كاين. المهم هنا اختي ال power bank باش كنت كنشارجي باش كنت كنصور. راه عاد بديت كنشري الادوات راه ما كانوش. نتوما يا اختي شفتوا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم نسالي دابا البيت ديال لاله تسنيم. صافي غير جيت صراحة، جيت ليه نيشان هو الاول. ما تيكون فيه بزاف د اللعاب صراحة كيرونوا. بصراحة خاصني نشري لهم هذيك الشبكة ديال اللعاب، وخاصني نخشي في هذاك الشيء كامل صراحة. صافي هنا الصراحة هي هنا كتنعس، مرة هنا مرة هنا، هي كل مرة وكيفاش. هذه المهم خليها هنايا. ايوا صافي هادشي اللي كاين اختي. شوفوا المنظر، ثلوج، ثلج اختي، الثلج كيطيح. انا مديره لها هذيك الصنديره ديالها هكا، يعني الا بغات تلبسها ها هي هنا حاشاكم وصافي. وهذه صراحة حتى هي راه عامرة باللعاب. هاد الصنديقه هادي نوريكم يا اختي المنظر، تيبانش مزيان. مرة يبان لكم كيطيح. الثلج يا اختي الثلج. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم غادي نسترجم وغادي اختي ندوز نكمل الدار حتى هي. صراحة هاد السرجم تنعيا ما نمسح فيهم، في الاخر تيتغبروا تيتوسخوا، خصني تنسالي ونمسحو. مسحتو هذاك النهار ها هو تيطبعها مع التسنيم كتبقى تقيس هنا. ايوا اختي ها هو طبع. ايوا واش غادي نديرو؟ المهم نخليو اختي هاد، خليو صافي. ساليت هنا من البيت، غادي ندوز دابا البيت ديال الدراري وديالي. المهم ها نتوما معايا في هذا النهار اللي كاين نشاركو معكم وصافي. هادشي اللي كاين قبلوا عليا وصافي، هادشي اللي كاين. صافي هنايا دزت هكا باش غادي نرد هكا الغدا. الصراحة بغيت ندير غير شي حاجة خفيفة ظريفة كيف ما تيقولوا. درت هنا الكويميله ديالي، وعندي الصراحة les pâtes ما عنديش نوع واحد، عندي في الصراحة جوج ديال النويعات. قلت هكا نخلط هادي وهادي وما يبقاو ما عندي علاش ما عندهم علاش يبقاو. خلطت لهم جوج ديال النواع، داكشي اللي بقى عندي خلطته لهم. هنايا عندي واحد الصوص، بصراحة عندي جاهزة هاد الصوص كتهنيني في الصراحة. تندير لها غير شوية الملحة وشوية الزيت وشوية ديال البزار وصافي، كتكون عندي الصراحة موجودة، حيت هي فيها الحباق، فيها بزاف ديال الحوايج، اصلا هي ديال الباستا ديال les pâtes. ايوا صافي هنا شوية كريعه التسني ديال البيسان كنسلقها لها هكا باش نوكلها لها، بدات هكا كتاكل لي خضيره. صافي كيف ما شفتوا معايا خليت les pâtes كتسلق، وانا la sauce هي كنخليها واحد 10 ديال الدقائق ولا هذا. المهم نتوما عندكم كيف تديروها، عندكم اللي عندكم ديروه بغيتو تزيدوه. انا بصراحة ما ندير لك كفته لا والو. هنا عندي ياغورت طبيعي، زدت هكا واحد 3 المعالق كبار ديال الياغورت الطبيعي، تيعجبني في الصراحة. كيجي هكا في les pâtes كيجي زوين. صافي زدتو عليهم وصافي. و les pâtes ديالي راها كانت تسلقات، كنت صفيتها في هاد الساعة هادي. صافي كنخليه هكا يغلي واحد 2 دقائق ولا 3 وصافي كنخلط كلشي وكيكون عندي les pâtes ديالي في الصراحة كتكون موجودة. صافي ساهله ماهله، اسهل مما يكون. هنا صافي البنات من بعد ما ساليت صافي les pâtes ديالي صافي راها وجدات كيف ما شفتوا. حكيت عليها هكا شوية ديال الفرماج وصافي. وكانت هذه غديوتنا ديال نهار اليوم. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى الفيديو ديال نهار اليوم يكون خفيف ظريف على قلوبكم. وبالسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وعافاكم ما تنساونيش من les likes ديالكم والكومونتيرات ديالكم الزوينين، الله يسهل عليكم والله يجازيكم بخير. وشكرا لكم بزاف بزاف على المشاهدة. وإلا عجبتكم القناة ديالي اكيد الا بغيتو هكا تبارطاجيوها هكا مع الناس ومع العائلة ومع الحباب، علاش لا. وكنتمنى منكم التشجيع والتحفيز. راني عارفه راسي غبرت الصراحة، القناة راه عام ونص ماشي ساهله. وباغا نرجع وباقاش فيا واحد شوية العكزه. شجعوني البنات باش نرجع هكا نرجع هكا معكم ونرجع الاخوات وهادشي اللي كاين. وبالسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وخليتكم على خير.